كيما راكي تشوفي يا مدام، اليوم جبت لك la recette تاع الكيش، ni حليب ni الماء، تجي بزاف خفيفة وتجي بنينه وما تجيش يابسة وما تجيش معجنه. donc تبعيني باش تشوفي la recette تاع la farce وتاع la pâte، جاتني ولا اروع كيما راكي تشوفي في la vidéo. شوفوا البنات، راهي سخونة، غير خرجتها قطعتها وريتها لكم. هاي ليك الشكل راهو يبان لكم باللي بنينه. بسم الله، نبدا. في récipient درت حبه بيض مع 100 غرام تاع الزبده. bon، هذا الملح، درت 100 غرام تاع الزبده، je préfère ديرو هذه فلوريال. كي تحلوها لداخل تلقاو هانيك مكتوبين بالغرام، انا نحيت منها 100 غرام، قطعتها هكايا des petits morceaux ودخلتها مع البيض كيما راكم تشوفوا في la vidéo. بعد ما قسمتها رميت على هذيك الحبة تاع البيض. شوفوا البنات، je préfère تطلعوها تخلطوها بال batteur هكا باش يدخل bien هذاك البيض في الفارينه. انايا ما باليش واش خدعني، بديتها directement بيدي، زعما شاطرة، mais je préfère ديروها بال batteur، c'est mieux. دخلت البيض مع الزبدة كامل، دخلتهم باش بديت نزيد المكونات الاخرين هكا. بعد ما خلطت هذيك الزبدة مع البيض بديت نزيد في الفارينه. هنا زدت مع الاول شوية، شوفوا زيدوا بشوية، زدت مع الاول شوية ودرت نص paquet تاع la levure، خميره كيميائية. وبديت نزيد الفارينه بشوية وما تعجنوش، لمو برك، ما ديروش الفارينه على ضربه parce que راح تغلبكم. وباش تعرفوا باللي c'est bon الفارينه تولي ما تتلاصقش، ولا كانت تتلاصق عارفين بلي الزبدة راهي اكثر من الفارينه، ولا شدت روحها وماشي يابسة طرية، ولا شدت روحها هذيك هي. parce que ولا درتي الفارينه شوية والزبده تكون اكثر منها رايحة تحبط لك في ال moule كي تدخليها لل four. البنات شوفوا، اللي تحب تجيها شوية يابسة زيدي لها واحد المغرفه ما زوج مغارف تاع الزيت. انايا الزيت راح ندهن بها ال moule، c'est pour ça ما درتهاش لداخل الفارينه، لداخل la pâte، حتجيني مقرمشه من برا ومن الداخل طرية. تجي la pâte بزاف خفيفة وطريه، ماشي كيما تزيدي لها الزيت حتجيك بزاف مقرمشه. تسمى نتيا واش راكي حابة. شوفوا البنات، هنايا مسيتها لقيتها مازالها تلاصق في يدي، هاي زدت لها شوية فارينه هكا، نزيد بغير بشوية فارينه كما قلت لكم. هاي ليك بعد ما لميتها c'est bon ماهيش تلاصق، شدت روحها. هاي ليك نسقمها، ما نعجنهاش، نسقمها هكا غير بيديا ونديرها داخل papier film ونديرها في congélateur واحد ربع ساعة هكاك ونجبدها. هاي ليك البنات شوفوا ما يابسة ما تتلاصق. هاي لك شاده روحها la pâte مليح، درتها papier film يلا ال congélateur ربع ساعة. ومن جهة كنت ندير la soupe تاعي، كي دخلتها ال congélateur جي درت la soupe. هنا هاي لك بعد ما بردت لي شدت روحها واحد ربع ساعة نحيتها، ندي نديرها في ال moule. انا درت هديه الحديد، درت فيها شوية زيت وشوية فرينه باش ما تلصقليش. هكا حطيتها à part وجيت نحل la pâte تاعي. هاي ليك انا حطيت sachet من تحتها وبديت نحل. دوك نكمل نحل ونوري لكم كيفاش، ما رقيقه ما خشينه، ما ديروهاش خشينه وما ديروهاش رقيقه بزاف. شوفوا البنات، انا هاد ال sachet اللي درته من تحتها بزاف عاوني، شغل تقلبوها كيما حبيتو، تدوروها كيما حبيتو، ما تلصق لكم ما والو، c'est pratique. هاي ليك بعد ما حليتها قلت لكم ما رقيقه ما خشينه، جي درتها في ال moule. شوفوا ال sachet هذاك شحال يعاون. هاد الساشيات عباكم وين تلقاوهم؟ شتو كي تشرو الديول يجوا معاهم هذوك الساشيات اللي يتنحاو بالوحدة، هادوك انا نخبيهم ندير فيهم هكا كي نحل هكا pâte نحطهم هما من تحتها، c'est pratique يعاونوني بزاف. هكا سقمتها كامل في ال moule. انا هكا دارت لي وحده هكايا moyenne، هذا ماشي moule كبير كبير، هذا ال moyen، ودارت لي وحده صغيرة. نحي هذاك ال sachet باش نحي الطرف، نعاود ندخلها ال congélateur تزيد تشد لي شوية روحها واحد 10 دقائق ربع ساعة ونحوها. بالمناسبة اللي راهي تشوف هاد la vidéo نقولها مرحبا بك عندي، نقول لك ديري لي abonner وديري لي j'aime و commentaire ولا حبيتي، باش يولوا يلحقوا كامل les recettes تاعي و les vidéos اللي راني نحطهم. البنات شوية دعم باش نحط لكم دائما les recettes و les vidéos. هكا البنات نحيت الطروفه كامل هذوك الزايدين، نحيتهم بالاخر بالحلال باينة. انا هاد الطروفه هادو اللي قعدوا لي جاتني وحده صغيرة. هكا ندخلها لل congélateur تزيد تشد روحها واحد 10 دقائق ربع ساعة كما قلت لكم. نجو la farce، عندي حبه بصل تكون صغيرة قطعتها رقيق، ودرت شوية زيت في المقله وخليتها تدبال. موراها قطعت نص صدر تاع الدجاج كيف كيف درتو مع البصل حتى وين دبالي البصل باش درت عليه الدجاج. les épices، الملح، فلفل الكحل، توابل الدجاج، شوية سكنجبير، وشوية كركم. هادو هما les épices. واللي حبت la recette تاع la soupe تلقاها في القناة تاعي. هكا خليت الدجاج هذا كيتقلى لي بعقلو. كي طاب لي الدجاج غلقت عليه وخليته يبرد شوية، ما نروحش نديرو directement في la deuxième partie. دوك تشوفوا واش راني حندير. جبت زوج حبات بيض وباطا crème fraîche، تقدروا ديروا كاس ولا نص كاس crème fraîche، ولا ما عندكش la crème fraîche ديري yaourt nature ولا fromage régime، واش يكون عندك ديري. حبيتي ديريها بالفرماج، ديريها ب la sauce rouge، ديريها بالسلق، باش حبيتي ديريها. هنا بدلت ال bol، درت واحد كبير في هذيك البيض و la crème fraîche، زدت عليهم هذاك الدجاج، وكان عندي شوية fromage râpé زدتو معاهم. واش يكون عندك les fromages ديريهم يا مدام. وكي دخلتها الفوق زدت لها شوية fromage portion بالفوق. هاي لك هذيك بعد ما جمدت لي. شوفوا البنات normalement انا نتقبها بالفرشيطه، نسيت ما تقبتهاش، معليش نتوما راني قلت لكم تقبوها بالفرشيطه بهكا باش طيب لكم bien. المهم كملت درت هذيك la farce اللي درتها. البنات ما تعمروهاش حتى الفوقه parce que فيها البيض حتنفخ وتخرج لكم على السنيوه، donc ديريها خلي شوية برك l'espace باش ما تخرج لكمش. هاي لك même هذيك الحبة الصغيرة اللي قلت لكم عليها. كملت درت كامل يعني جاتني السواسوه. وهاي لك بعد ما طابت لي دخلتها الفوق، شعلت عليها من تحتها ومن بعدها شعلت عليها من الفوق. نقول لكم شهية طيبة، انا قدمتها هاي لك مع la soupe. نلتقوا فيديو اخر ان شاء الله.